j'espère que vous allez bien. اليوم في la vidéo راح نديرو chapitre diffusion. C'est le troisième chapitre. كنا درنا le premier chapitre les solutions به les exercices اللي راني شاكه فيه يطيح. Deuxièmement درنا phénomène collégatif, درنا un résumé مازال ما درناش la série d'exercices. دوكا راح نديرو le troisième chapitre اللي هو diffusion libre en face liquide. هاد chapitre c'est le troisième chapitre في le programme ديالنا. C'est un résumé aussi. راح يكون خفيف juste باش نعرفوا القوانين. ومن بعد نروحوا نديروا compartiment liquidien بالك العشيه نحطوا ولا غدوه ان شاء الله. ومن بعد نروحوا نحلوا les séries d'exercices ou quelques exemples ولا quelques exercices لي نشوفهم بلي ملاح اذا كفانا الوقت بيان سور. ما تقلقوش على بيوفيزيك وبوتانيك، ما تقلقوش على بوتانيك وايمينو وميكرو، غير نكملوا جست غدوه ولا غير غدوه نكملوا هاد لي ريزومي تاع بيوفيزيك، نونجاجيو في الميكروبيولوجي والبوتانيك توم 2. نروحوا نلونسيو وشنو هي اون ديفوزيون. هو لازم تشدوا في بالكم ديفوزيون. واش معناتها كلمه ديفوزيون؟ هو ديبلاسمون تاع لي سولوتي. معناتها ديبلاسمون تاع هاد لي موليكول اللي يكونوا دايبين داخل السولفون، يا يروحوا من الكومبارتيمون هذا للكومبارتيمون هذا، يروحوا من الكومبارتيمون هذا للكومبارتيمون هذا، ولا جوست يديبلاسيو في الكومبارتيمون لوي ميم، يديبلاسيو في لو ميم كومبارتيمون. معناتها انا هاد النقطه ولا هاد الموليكول كانت هنا تولي هنا، معناتها دارت اون ديفوزيون، معناتها مشات. وهو سي ان ترونسبور كيما رانا نشوفوا هنا. وشنو هما الخصائص تاعو؟ سي ان ترونسبور دو سبستانس سون ا تي بي، معناتها ما يسحقش طاقه، يمشي برك. وكيفاش يصرى كي ما يكونش طاقه؟ شكون يدخل فيه كي ما تكونش عندنا ا تي بي؟ شكون يدخل فيه؟ يدخل فيه سوا اون اجيتاسيون، معناتها انا كي نحرك هذا الكومبارتيمون، ندير مثلا غرفه ونحرك لي موليكول يتحركوا، معناتها هذوك لي موليكول مادام تحركوا معناتها صارت لهم ديفوزيون. عندنا ولا اجيتاسيون تيرميك، معناتها نديروهم للسخانه، نعرضوهم للحراره، نديرو هنايا مثلا فورنو ولا عفسه ولا المهم عفسه تولد لنا الحراره، ونديرو هذا الكومبارتيمون هنا. واش يديروا لي موليكول؟ يبداو يزغدوا، كي يزغدوا معناتها صارت لهم ديفوزيون. ولا لو موفمون براونيان هذا تاع الماء من الموا كونسونطري لو بلو كونسونطري، المهم عفسه كيما هكا. ولا par gradient de concentration معناتها بالفينومين دوسموس. اذا كان عندنا الماء في الفينومين دوسموس يديبلاسي من الموا كونسونطري لبلو كونسونطري، معناتها لي موليكول عكس الماء يديبلاسيو من البلو كونسونطري للموا كونسونطري. ردوا بالكم هنا لو غراديون دو كونسونطراسيون تاع لي موليكول ماشي تاع الماء، من البلو كونسونطري للموا كونسونطري. لو فينومين دوسموس هو من الموا كونسونطري للبلو كونسونطري. attention ce gradient est par rapport au soluté ماشي par rapport au solvant، لخاطر السولفون يديبلاسيو من الموا كونسونطري للبلو كونسونطري. لازم نعرفوا تانيك باللي لا ديفوزيون تقدر تكون تاع لي موليكول، تقدر تكون اون بريزونس ولا اون ابسونس دون ممبران. معناتها ماشي شرط تكون عندي اون ممبران دياليزونت باش تصرى لي اون ديفوزيون، نو جوست لا موليكول تتحرك ما تكونش عندي وما تجوش على اون ممبران، معناتها دارت اون ديفوزيون. بصح جينيرالمون في هذا الشابيتر يكون عندنا اون ممبران دياليزونت. هو c'est un déplacement passif معناتها sans ATP des molécules، c'est-à-dire déplacement des solutés dans un solvant. هذا الجمله راح تلخص لنا كلش. هاوليك شيما يورينا ابيبري واش معناتها اون ديفوزيون. هاي لك عندنا اون ممبران، هاي لك الممبران، عندنا لي فوسفوليبيد، تكون عندنا هنا دي اكس هذه ليبيسور تاع هاد لا ممبران، نشفاو عليها دي اكس سي ليبيسور تاع لا ممبران. ها مليك عندنا دي موليكول، ما باليش انا بالك كالسيوم بالك بوتاسيوم، سا ديبون يديبلاسيو من هاد لا ممبران ولا من هاد الكومبارتيمون لهاد الكومبارتيمون، معناتها دخلوا جازوا على اون ممبران، معناتها صرات لهم ديفوزيون. دوكا نروحو نشوفو لي لوا لي نوتيليزيوهم في لا ديفوزيون. لا بروميير لوا اللي لازم نحفظوها هي لا لوا دو فيك
واش حبت تقول لنا لا لوا دو فيك ولا وقتاش نابليكيو هاد لا لوا دو فيك. هاد لا لوا دو فيك elle décrit le phénomène de diffusion. لا لوا دو فيك هذه كيما نقولوا تقيد لنا ولا تشرح لنا هاد الفينومين هذا تاع الديفوزيون اللي هو ديبلاسمون سون ا تي بي تاع لي موليكول بيان سور. معناتها جوست اون موليكول ديبلاسي معناتها راهي مقيده بهاد لا لوا تاع فيك. هو سي ان ترونسبور دو موليكول قلنا موليكول ماشي solvant mais le plus concentré le moins concentré. C'est le transport des molécules non chargées. Attention, la diffusion ما ينتقلوناش شوارد ينتقلونا des molécules non chargées qui mal glucose, galactose, bon les os en général ou l'urée. معناتها la loi de Fick ou la diffusion en général تكون في des molécules non chargées. Attention لهاد العفسه بزاف تقيدينا في لي زيكزارسيس. وقتاش نابليكيو لا لوا دو فيك عندها دي كونديسيون. لازم تكون عندنا اون فيبل كونسونطراسيون دي سبستانس ديفوزونت معناتها لو غلوكوز يكون عنده faible concentration par exemple اذا كان عندنا غلوكوز ولا لوري. عندنا لا ديستانس كورت ا باركورو اباركوري معناتها لازم تكون عندنا اون سبستانس اون ديستانس كورت مثلا تمشي لك لا موليكول من لهنا ماشي من الطرف الدنيا خاطر شو كان تولي من الطرف الدنيا ما توليش عندها الطاقه باش ديبلاسي بزاف. علاه لا خاطرش ديفوزيون سون ا تي بي وكان تولي بالا تي بي تولي ديبلاسي بزاف. واحد كيكون عنده بزاف لينيرجي يمشي بزاف واحد يكون كلا يمشي بزاف بارابور واحد ما يكونش كلا بزاف. سي لا ميم شوز هاد لا موليكول مادام هي نون شارجي وبلا لانترفونسيون تاع لا تي بي لازم تكون لا ديستانس اللي تمشيها صغيره. باغ كونطخ كي تكون بلا تي بي اللي الكالي ما قرايناهش تكون لا ديستانس طويله تقدر تكون عندنا لا ديستانس طويله ولازم تكون عندنا لا سوليوشن بيان سور نوتر ماشي شارجي. هاد لا لوا دو فيك تديفيزي لزوج. عندنا لو دي بي مولير وعندنا لو دي بي ماسيك. ديريكتومون راح يقول لك احسب لي لو دي بي مولير احسب لي لو دي بي ماسيك. لو دي بي مولير متعلق بالسي ام ولو دي بي ماسيك متعلق بالسي بي. نحفظوه كيما راهو دي ان على دي تي اللي هو لو دي بي مولير est égal moins d fois s اللي هي لا surface على دي سي ام على دي اكس. دي اكس هذه سي ليبيسور او ها هي راهي مكتوبه هنايا سي ليبيسور ولا دي اكس ولا نقدروا نسموها دلتا اكس ولا ليبيسور. يقول لك ليبيسور تاع لا ممبران اكدا. المهم و سي ام هي لا كونسونطراسيون مولير و سي لا surface و دي يعني كيعطوها لنا سي لا ميم شوز. لو ديبي ماسيك سي دي ام على دي تي موان دي لا surface هنا دي سي لو سي بي كونسونطراسيون بونديرال على دي اكس اللي هو ليبيسور. بون فوالا هام ليك تحويلات كيفاش نجيبو دي هي 1 على 2 فوا دي اكس او كاري دي تي هذا يعطوه لنا او ليك الوحده تاعو. هذه حفاظه دي دلتا سي ام اللي هو سي ام تاع الكومبارتيمون دوزيام موان سي ام تاع الكومبارتيمون الاول ها ليك الوحده تاعو مول على سنتيمتر كوب. دلتا سي بي سي لا ميم شوز كيما دلتا سي ام و دلتا اكس سي ليبيسور. سي جوست حفاظه هذا ما كان. مور ما هضرنا على لو دي بي مولير اي لو دي بي ماسيك نروحو نهضروا على لو فلو دو ديفوزيون. هاد لو فلو تانيك دو ديفوزيون هو الكيو. الكيو تاع دي ان واش ايتيغال دي ان اس فوا دي تي. هذا دي ان على دي تي اللي هو لو دي بي مولير. هنا واش نديرو برك نضربوه فوا اس لا سورفاس. معناتها اذا كان عندك لو دي بي مولير كنت حسبته وعطالك ان شيفر روح ضربو ديريكتومون في لا سورفاس يعطيك لو فلو دو ديفوزيون. نقدروا نستعملوه بهذا القانون نحسبوه بلو دي بي مولير ولا نقدروا نحسبوه بلو دي بي ماسيك. بون هذا هو لو دي بي مولير هذا هو لو دي بي ماسيك. باردون هنا دي ام ماشي دي ان. هنا راني انا برك غلطت في الكتابه. هنا قال لك دي اكس سي لا ديستانس باركورو بار لا سولوتي و دي اكس بار. وشنو هو دي اكس بار هذايا سي جذر 2 دي
دلتا تي. هكا واش يكون عندنا هنايا؟ نعاودو نولو هنا سي بون، اني حسبت بلو دي بي ماسيك وهنا لو دي بي مولير، حسبت ضربت ديريكت في اس. ولا نقدر نوتيليزي الباقي تاع لا لوا اي تيغال موان دي دلتا سي بي على دي اكس ودلتا سي ام على دي اكس. نقدر نوتيليزي هذه ولا هذه ولا هذه ولا هذه، المهم نجيب لهم لو فلو دو ديفوزيون. دوكا نروحو نحسبو لا فورس موتريس ولا لو فروتمون. لا فورس موتريس وشنو هو؟ لا فورس اللي ديبلاسي بها لا موليكول هذيك تاع الجلوكوز ولا لوغي ولا ما يهمنيش، المهم لا فورس موتريس معناتها القوه اللي تحرك هذيك ولا القوه اللي عند هذيك لا موليكول باش تتحرك. ار تي ار 832 على بالنا شنو هي، تي لا تمبيراتور بالكلفن، دلتا دي سي بي على دي اكس. قلنا دي اكس هو ليبيسور تاع لا ممبران ولا نحسبوه بهذا القانون، و دي سي بي اللي هو سي بي تاع الكومبارتيمون الاول ناقص سي بي تاع الكومبارتيمون الدوزيام. لا ميم شونس في الفروتمون، معناتها الاحتكاك ولا شغل اللي ترجع لا موليكول ما شارير ولا ما تخليهاش تتحرك، سي لا فيتاس دو ديبلاسمون. هاد الفي هي لا فيتاس دو ديبلاسمون. توت فاصون يعطوها لنا كامل، هي 6 بي 3.14 ار لو غيون المو هذا يعطوه لنا، ولا فيتاس لا فيتاس باردون يعطوها لنا. سي في ا اي كونستون، اذا كان الفي ا هذا كونستون معناتها اكس شحال تولي اي تيغال زيرو، معناتها هذه تولي اي تيغال زيرو. معناتها واش يولي عندنا؟ يولي عندنا لا فيتاس تاع الفروتمون اي تيغال لا فيتاس موتريس. هاي لك قال لك سي هذه الفي ا اي تيغال ا زيرو. دوكا نروحو نحسبو لو كويفيسيون دو ديفوزيون. لو كويفيسيون دو ديفوزيون هاوليك احفظوه كيما في ليكزامان، انا حفظتو هكا عطاوه لنا ديريكت وحطيناه ديريكت، ما عندنا حتى حاجه نخلطو فيها. دي ايتيغال ار تي 6 بي ار مو ان ا. ان ا سي لو نومبر دافوغادرو، معناتها هذا سي لو نومبر دافوغادرو. ا كونستون 23 في 10 أس ناقص هنايا هما يمدوها لنا. ام سي لا ماس مولير، تي سي لا تمبيراتور اللي هي لا تمبيراتور، وهذا الا قالوا لنا كونستون. بون نحسبوا بهذا ولا نحسبوا بهذا؟ كونستون، والام سي لا ماس مولير ونديروا لها الجذر، وتي لا تمبيراتور. تحبوا تحسبوا بهذا، تحبوا تحسبوا بهذا، المهم عندنا على حسب المعطيات اللي مدولك. دوك الا مدولك الثابت ار نديرلك لا تمبيراتور، حول بالكلفن وحسب بهذا، ومدولك الميو مدولك الار مدولك الان ا، باينه بلي نوتيليزيو هذا. دونك ويلا مدولنا الا الكونستون 3.21 ومدولنا لا ماس مولير تاع لا سوليتي، بيان سور نحسبوا بهذا. هذا هو لو كويفيسيون دو ديفوزيون. دوكا راح يقولوا لنا باغ اكزومبل اون كاستيون احسبوا لي لا بيرميابيليتي. لا بيرميابيليتي واش ايغال بي او. لا بيرميابيليتي ايغال هاد سيغما فوا دي على دي اكس، هادو كامل يمدوهم لنا. وهذا السيغما هذا اللي هو لا بوروزيتي، معناتها نحسبوا هذا ونعوضوه هنا باش نجيبوا لا بيرميابيليتي. لا بوروزيتي اذا ما مدوها لناش ديريكت هي اس بريم على اس. هذه لا سيرفاس تاع البور، اذا كان عندي البور هاوليك مدور لا سيرفاس تاعو، وهذه لا سيرفاس تاع لا ممبران. اقسموا لا سيرفاس تاع البور على لا سيرفاس تاع لا ممبران تجبدوا لا بوروزيتي. وإلا ما كانش عندنا لا سيرفاس دو بور واش ايتيغال لو نومبر دو بور فوا لا سيرفاس دو بور. هايليك هذا نعوضوها هنا ومن بعد نجبدوا لا بوروزيتي، ولا بوروزيتي نعوضوها هنا باش نجبدوا لا بيرميابيليتي. سي قانون برك وعوض، هادو ساهلين، اذا تلفت لكم احفظوهم كيما راهم وكتبوهم كيما راهم. وهنا قال لك لو دي بي مولير واش يولي؟ يولي موان la perméabilité fois la surface fois dCp. هاوليك هذا تقدروا توتيليزيوه سهلوه برك.
نروحوا ليمودياليز. ليمودياليز هذه هي التصفيه تاع الدم. تصفيه تاع الدم باش يقول لك هنا احسب لي الوقت اللي قعد فيه هذاك الباسيون هو يقعد فيه هو يصفي في الدم. شحال لو طون اللي يقعد فيه الباسيون هو يصفي في الدم كي يكون يدير دياليز. واش نديرو ln CPF لا كونسونطراسيون تاع الكومبارتيمون الاول على لا كونسونطراسيون تاع الكومبارتيمون الدوزيام معناتها الكور تاعو ولا ماشين هذيك est égal moins d fois s d يعطوها لنا والاس قلنا لا سورفاس على الفوليوم تاع الدم اللي عنده فوا دي اكس فوا دي تي. هاوليك القانون هما هادو كامل جينيرالمون يمدوهم لنا ولا يكونوا قالوا لنا ديجا من قبل احسبوهم وحنا نعوضوا ديريكت لو طون. وليمودياليز باش نجبدو سي بي est égal سي بي 0 هذه لا كونسونطراسيون نورمال تاع هاد الكومبارتيمون سي بي 0 فوا لو فوليوم تاع لو سون ديالو على لو فوليوم تاع لو سون بلس لو فوليوم دياليزون. هادو قوانين نحفظهم ديريكت. جايين لي زيكزارسيس ونسيو نابليكيوهم. Bon, c'est la fin de la vidéo. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam, bon courage.